الخير عليكم تشيرات، كي راكم ملاح؟ صلوا وسلموا على نبينا يزهى بينا. واليوم جبت لكم هذيك الوصفة الساهله، شكون تعرفها؟ شكون تعرفها؟ وصفه تاع بكري يا حسرة كنا نديروها، la كوشة، مقاديرها سهلة، كاينه في الدار، غير بحبه تاع بيض ويجي واحد الصبيعات كيما نقولوا لهم احنا صبيعات العروسة، كاين يقولوا السيجار، كنا نقولوا له السيجار، صحاب الجزائر وكاع يقولوا له صبيعات العروسة. يجي يهبل. شوفوا واش نديروا فيه. نديروا فيه حبه تاع بيض، نجيبوا كاس تاع لاتاي نعمروه ممسوح سكر، نزيدو نعبرو به الزيت غير بالكاس تاع لاتاي ويخرج لنا كمية ما شاء الله. يجوك زوج طباسه الله الله. تزيدي كاس حليب، مغرفه صغيرة la vanille، zeste تاع القارص يعطيلو واحد البنه تجي تهبل، يجي بنين بزاف بالقشور الليمون. وضربي شوية، تبغي غير بال fouet بلا ما ديري ال batteur، ضربي مليح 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 بال batteur كيما راكي تشوفي حتى يولي بيض هذاك الخليط. نلمو الخليط تاعنا بالفارينه، راني ندير هنا بالكاس تاع لاتاي باه نعطيكم العبر نيشان شحال جاتنا. شوفوا البنات، بالكاس هذاك درت 7 كيسان ونص، انا هكا دات لي المقادير تاوعي 7.5، وزدت كيس تاع خمارة، كيس خميره كيميائية. ونلمو عجينتنا كما راكم تشوفوا، حبه بيض شوفوا شا تخرج لك، تخرج لك كمية ما شاء الله. صدت شوية ناقصها، المهم انا درت 7.5 البنات. هادو هما المقادير تاوعي اللي درتهم تاع حبه تاع بيض. درت 7 كيسان ونصف الكاس اللي عبرت به الكاس تاع لاتاي. لميت ديك العجينة تاعي، دوك نشكلها قدامكم على شكل سيجار، يعني حبات صغار. الخماره ديروا الكيس كامل باش تجيكم طايبه وتجيكم خامره حتى تشقق، تجيكم مفلقه الله الله كيما يحب الخاطر. نخدموا دوك الصبيعات كيما راكم تشوفوا، ولا les cigares كيما تبغوا سموهم، كل منطقة وكيف يسموهم. رايحين نقلوهم في الزيت، نديروا لهم هكا تشيرات، نديروا صبيعات حتى نكملوا الكمية اللي عندنا. ما تنساوناش البنات ب abonner، j'aime، partage، شجعونا شوية تشيرات بنزيدو نكملوا وصفات رانا مخلطينها القديم والجديد. الاكثر انا نبغي الوصفات القديمة، وصفات اقتصادية وسهلة. شوفوا راني نكمل نخدم في دوك الصبيعات تاع العروسة. نديروا الزيت هنا يحمى، ارواحوا هنا السر كاع في الطياب. ديروا الزيت تاعكم ماشي شرط يغطيه، ديروا في المقله الزيت كي يحمى حطوا دوك les cigares في الزيت ونقصوا للنار. غير تحطوا les cigares تاعكم في الزيت نقصوا للنار، وبزوج فرشيطات كيما راكم تشوفوا قلبوا كاع للجوايه دوك الحبات تاع السيجار، قلبوهم باش يدوا كاع اللون كيما راكم تشوفوا. يجوا تبغوهم محمرين اكثر خلوهم يتحمروا، تبغوهم في ال doré خلوهم doré. المهم طيبوهم مليح مليح على الجوايه كاع، بقاو تقلبوا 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 حتى تشوفوا الحبات اللي طابوا تولوا تنحوا. كي تنحوهم لازم تكوني موجده طبسي. شوفوا الحبات هذو اللي مازال ثاني راني نقلب فيهم. وما ديريش بزاف في المقله، ديري غير كيما راكي تشوفي، ما تفوتيش 10 حبات، وعلى حسب المقله تاعك، لا كانت مقلة كبيرة ولا صغيرة. هما رايحين يزيد الحجم تاعهم في الزيت كيما راكم تشوفوا. درتنا الخميره، درنا كيس كامل sachet تاع خمارة، وراهم يتقلاو وراهم يتشقوا. كل ما يتشقوا يعني الوصفة هنا ناجحة. كي يولوا هكا يتفلقوا لك الوصفة راهي ناجحة 100%. قلبيهم برك، قلبيهم على الجوايه كامل باش يدو ذاك اللون الشباب ويطيبوا لك كاع الجوايه. وقلت لك وجدي طبسي ديري فيه papier absorbant تاع اللي يشرب الزيت. باش نحطوهم فيه باش يشرب لنا كاع داك الفائض تاع الزيت. كيما راكم تشوفوا التشيرات نبقاو نكملو نقلو، لازم توقفي عليه السيجار تاعك، ماشي ديريه وتخليه وتروحي. هنا تبقاي تقلي فيه حتى تكملي ديك المقله، زيدي المقله الزوجة، زوج قليات وانتي كملتيه رفدتيه. نزيدو هنا دوك الحبات اللي بقاو لنا نديروهم في المقله، كيما قلت لكم ما نلصقوهمش بزاف، نخلو مسافة بين الحبة وحبه، خلي هكا فراغ باش الحبة يزيد الحجم تاعها وتصيب يعني مكان وين تزيد وين تطيب. قلبوه كي ديروا دائما قلت لكم الزيت يكون سخون، ومن بعد نقصوا للنار يطيب على نار متوسطه باش يطيب لكم من الداخل وما يجيش معجن البنات. هذه هي المقله الزوجة اللي نحيتها ثاني ودرتها في papier absorbant باش داك الزيت كاع. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله عليها. هنايا دوك التزيين، كاين اللي يديروا في ال sucre glace، كاين اللي يديروا في العسل، كاين اللي يديروا في الشيكولا، كاين اللي يديروا في المعجون ومن بعد ديروا في noix de coco. حنا هذا الكاطو تفنوا فيه بكري ما شاء الله، كما تعرفوا الجزائريات فنانات في الحلويات. هذه الحلوى تقليدية بزاف رانا ناسينها، وهي سهلة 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 كما راكم تشوفوا، مقاديرها سهلة وموجودة في كل بيت. نبقى هكا نرمد فيه، كاين اللي رمدتهم في ال sucre glace وكاين اللي خليتهم، كاين اللي يبغوا هكا بلا سكر رطب وكاين اللي يبغوهم مرمدين. حضرتهم القهوة العصر، يعني ما داوش مني وقت نهائيا، توجديهم في ظرف زمني قصير، يجيك ضيف على غفلة ولا لوليداتك لداركم تبغي ديريهم القهوة العصر، يعني يعطوك كمية ما شاء الله. كيما راكي تشوفي حلوة اقتصادية وبنينة بزاف، توجديها. الى عجبتك الوصفة ما تنساوش البنات ديرونا les j'aime، les partages، والى وصفات قادمة ان شاء الله نتلاقاو. وهذه هي كما راكم تشوفوا، نخليكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.